100 عام من التاريخ كانوا فيه العرب حاضرين بكل الأزمنة، دائما في قلب العاصفة ودوما في المقدمة. ثورات، حركات استقلال، حروب، صراعات ونزالات كتبت تاريخا زاخرا بالمجد بالنسبة للعرب. فتلك الصحراء قديما باتت اليوم هكذا، ومن كانوا يحفرون الرمال بأيديهم باتوا هكذا. مشاريع عملاقة وإنجازات جبارة كتبها العرب بالعرق والدم والشقاء، ليكونوا بعد 100 عام بين الأبرز في العالم. هذا وثائقي ستيب نيوز الذي لم تشاهدوا مثله من قبل، فهنا سنروي لكم ما مر فيه العرب في 100 عام. وقبل ذلك لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس، وأحضر كوب قهوتك لنبدأ قصة طويلة. As Israel's capital. استقلت دول دون ضغط مسلح كمصر وليبيا، وجمعت دول بين الضغط المسلح والعمل السياسي كالمغرب والعراق، وخاضت دول حربا عنيفة للحصول على الاستقلال كالجزائر. بتلك الكلمات السريعة يمكن وصف الطريق نحو الاستقلال بالنسبة للدول العربية. فمنذ انتهاء الحرب العالمية الأولى عام 1918 بدأت النخب السياسية العربية تتوجه نحو النضال السياسي لمقاومة الاستعمار، وقد اتخذ هذا النضال أشكالا عدة. في مصر رفع الحزب الوطني بزعامة مصطفى كامل شعار لا مفاوضات إلا بعد الجلاء، ورفض أعضاؤه المشاركة في أي حكومة ما دام المستعمر البريطاني موجودا بمصر. وتأسس حزب الوفد المصري بزعامة سعد زغلول الذي طالب بالاستقلال. وتميز حزب الوفد بأنه جمع في قياداته بين المسلمين والأقباط. في ليبيا أعلن أهالي طرابلس الغرب بقيادة سليمان الباروني ورمضان السويحلي تأسيس الجمهورية الطرابلسية بعد هزيمة تركيا في الحرب العالمية الأولى. أما في العراق وقع معاهدة مع بريطانيا في 10 من أكتوبر عام 1922 نصت على بقاء الانتداب وعلى تشكيل المجلس التأسيسي، غير أن القوى الوطنية العراقية عارضت المعاهدة، وحمل لواء تلك المقاومة السياسية الحزب الوطني العراقي وحزب النهضة العراقية المطالبون باستقلال البلاد، وقد نفيت قيادة الحزبين. وفي المغرب العربي وتحديدا تونس أسس عبد العزيز الثعالبي حزب الدستور سنة 1920، فأسهم بشكل لافت في بث روح المقاومة السياسية ضد الوجود الفرنسي، وقد تعرض أعضاؤه للاضطهاد. وبداخل القارة السمراء في السودان قاد حزب الأمة المتأسس سنة 1945 حركة النضال المطالبة بالاستقلال، وقد نشط أعضاؤها الأنصار في هذا التوجه النضالي. كما قاد حزب الاستقلال العربي ذو النزعة القومية المتأسس بدمشق سنة 1919 حركة نضالية سياسية ضد الاستعمار. ووصل عدد الأحزاب الوطنية بسوريا والداعية إلى التحرر 25 حزبا. وفي المغرب قاد الملك الراحل محمد الخامس حملة سياسية لتحرير بلاده من فرنسا وإسبانيا، وقد كان لحزب الاستقلال المتأسس سنة 1943 دورا هاما في النضال، وقد نفي زعيمه على الفاس إلى الغابون، وتمت ملاحقة أعضائه وسجنهم مثل المهدي بن بركة. في موريتانيا
طالب حزب الوئام بزعامة مؤسسه أحمد ولد حرمة المتأسس سنة 1950 في أكثر من مناسبة باستقلال موريتانيا عن الاستعمار الفرنسي. وكانت نتيجة كل تلك التحركات والقتال الاستقلال. تجذر العمل الوطني السياسي في فترة ما بين الحربين في أغلب الدول العربية، وشكل وسائل الضغط على الدول المستعمرة من أجل الحصول على الاستقلال. وقد حصلت بعض الدول على استقلالها دون ضغط مسلح كمصر وليبيا مثلا، كما تم الجمع بين الضغط المسلح والعمل السياسي بالنسبة للمغرب والعراق مثلا. ففي المغرب اندلع عنف مسلح بعد نفي السلطان محمد الخامس نحو مدغشقر، وشكل حزب الاستقلال تنظيما عسكريا عرف باسم جيش التحرير، الذي قاد معارك ضد الفرنسيين انتهت بالحصول على الاستقلال. أما الجزائر فيبرز فيها النموذج الذي لم يتدخل فيه العمل السياسي إلا في آخر لحظة بعد حرب تحريرية عنيفة باتت من أبرز حروب التحرير في القرن الماضي. وامتازت الحالة الجزائرية بأنها جاءت في ظروف أفضل مما سبقها من حركات التحرر، فهناك عدد من الدول العربية قد استقلت عن مستعمريها وقدمت دعما واضحا لقادة التحرير في الجزائر، منها مصر وليبيا والمغرب. وإذا عدنا للتسلسل الزمني لتواريخ استقلال الدول العربية، فإنها بدأت من أم الدنيا مصر عام 1922، ومن ثم العراق عام 1930، تليهما المملكة العربية السعودية عام 1936، ومن ثم الأردن وسوريا ولبنان عام 1946. وبعدها تتالت حركات الاستقلال حتى شملت كل الدول العربية. وبين كل هذا كان هناك صراع محتدم يدور على أرض فلسطين، والهدف دولة يهودية فيها. فما حكايته أيضا؟ سيطرت بريطانيا على فلسطين بعد هزيمة الدولة العثمانية في الحرب العالمية الأولى، وهي الدولة التي كانت تحكم هذا الجزء من الشرق الأوسط بشكل كامل. وقد كانت تسكن في فلسطين أقلية يهودية وغالبية عربية. تصاعدت التوترات بين الجانبين عندما أعطى المجتمع الدولي لبريطانيا مهمة تأسيس وطن قومي للشعب اليهودي في فلسطين، التي تمثل بالنسبة لليهود أرض أجدادهم. وكذلك الحال أيضا بالنسبة للفلسطينيين العرب الذين يرون أنها أرضهم، فعارضوا هذه الخطوة. وفي الفترة بين العشرينيات والأربعينيات تنامى عدد اليهود القادمين إلى فلسطين، وذلك مدعوما من أمريكا ومن خلال الوكالة اليهودية العالمية. وكان العديد منهم ممن فروا من الاضطهاد الديني الذي تعرضوا له في أوروبا، باحثين عن وطن في أعقاب ما عرف بالمحرقة الهولوكوست في الحرب العالمية الثانية. تنامى العنف بين اليهود والعرب أو ضد الحكم البريطاني في المنطقة. ففي العام 1947 صوتت الأمم المتحدة على قرار لتقسيم فلسطين إلى دولتين منفصلتين، إحداهما يهودية والثانية عربية، على أن تصبح القدس مدينة دولية. وقد وافقت زعماء اليهود على هذه الخطة التي رفضها الجانب العربي ولم يتم تطبيقها مطلقا. في عام 1948 غادر البريطانيون الذين كانوا يحكمون المنطقة من دون أن يتمكنوا من حل المشكلة، فأعلن الزعماء اليهود تأسيس دولة إسرائيل، واعترض العديد من الفلسطينيين على ذلك. واندلعت حرب شاركت فيها قوات من الدول العربية المجاورة التي قدمت إلى المنطقة، وقد نزح خلالها مئات الآلاف من الفلسطينيين، أو بشكل أدق أجبروا على ترك منازلهم، فيما عرف بالنكبة في العالم العربي. فقد وضعت تلك الحرب الأساس الأول لدولة إسرائيل اليهودية. وبعد انتهاء القتال بهدنة في العام التالي كانت إسرائيل قد سيطرت على معظم المنطقة، وسيطر الأردن على المنطقة التي باتت تعرف باسم الضفة الغربية.
كما سيطرت مصر من جانبها على قطاع غزة، وتقاسمت القدس القوات الإسرائيلية في جانبها الغربي والقوات الأردنية في الجانب الشرقي. ونتيجة لعدم توقيع اتفاق سلام وقعت حروب أكثر وعمليات قتالية في السنوات التالية، حيث احتلت إسرائيل القدس الشرقية والضفة الغربية، بالإضافة إلى معظم مرتفعات الجولان السورية وقطاع غزة وشبه جزيرة سيناء المصرية. في الحرب التالية في عام 1967 وظل اللاجئون الفلسطينيون وأحفادهم في غزة والضفة الغربية فضلا عن دول الجوار مثل الأردن وسوريا ولبنان، ولم تسمح إسرائيل لهم أو لأحفادهم بالعودة إلى بيوتهم، إذ تقول إسرائيل إن مثل هذه العودة ستؤدي إلى أن يكتسحوا البلاد ويتهدد وجودها كدولة يهودية. وما زالت إسرائيل تحتل الضفة الغربية على الرغم من انسحابها من غزة. ما زالت الأمم المتحدة تعتبر تلك البقعة من الأرض جزءا من الأراضي المحتلة، وتقول إسرائيل إن القدس بكاملها هي عاصمتها، بينما يقول الفلسطينيون إن القدس الشرقية هي عاصمة دولتهم الفلسطينية المستقبلية. وتعد الولايات المتحدة واحدة من الدول التي اعترفت بمطالبة إسرائيل بجعل مدينة القدس عاصمة لها. وقد بنت إسرائيل خلال 50 سنة الماضية مستوطنات في هذه الأراضي، حيث يعيش الآن أكثر من 600,000 يهودي. ويقول الفلسطينيون إن تلك المستوطنات غير قانونية بموجب القانون الدولي، وتمثل عقبات أمام عملية السلام، بيد أن إسرائيل تنفي ذلك. ومنذ أن اندلعت تلك القضية على أرض فلسطين كانت سببا في اندلاع حروب حتى خارج الأراضي الفلسطينية. فكانت البداية بحرب عام 1948 التي شاركت فيها العديد من الدول، ومن بعدها كانت حرب 1956، كما سجلت حرب أعنف عام 1967 التي سميت بحرب الأيام الستة، وجاء من بعدها حرب الاستنزاف بين مصر وإسرائيل والتي استمرت حتى العام 1970 وأدت لخسائر فادحة بين الطرفين حتى انتهت باتفاق لوقف إطلاق النار. في 100 عام الماضية وحتى اليوم كان الصراع العربي الإسرائيلي في واجهة التاريخ العربي، وواحدا من أكثر القضايا التي جمعت العرب على رأي واحد، إذ ترك خلفه الكثير من الدمار والمناطق المحتلة التي بقي بعضها محتلا حتى ما بعد الألفية الثانية. مع هذا شهد العالم العربي المزيد من الأحداث التاريخية التي غيرت شكل المنطقة بالكامل، وأنتجت أنظمة جديدة وأعادت تكوين التحالفات في بعض الأوقات. ففي العام 1979 وصل صدام حسين للحكم في العراق، وهو الرجل الذي حمل معه تغييرا كبيرا لكل العالم العربي وليس العراق فقط. فللمصادفة انطلقت الثورة الإسلامية الإيرانية في ذات العام، ليصل من خلالها الخميني للحكم بعدما أطاح بحكم الشاه في إيران. وهنا قد تتساءل ما دخل إيران بالعرب، ولماذا نذكرها في هذا الوثائقي؟ الحقيقة أن حكاية التغيير في العالم العربي بدأت من هنا، من وصول صدام ومن ثم الخميني. فبعد الثورة الإيرانية سعى الخميني لتصدير ثورته الشيعية للدول العربية، وتحديدا العراق ودول الخليج. لذلك كان لابد من مواجهته بأي شكل، وكان ذلك الشكل بالنسبة لصدام حسين السلاح، إذ أشعل حربا معهم عام 1980 قطع من خلالها الطريق على طهران بالكامل. وبعدها بعام واحد شهد العالم العربي حدثا تاريخيا، إذ تم اغتيال محمد أنور السادات بعد سنوات من توقيعه اتفاقية للسلام مع إسرائيل أدت لمقاطعة عربية لمصر استمرت لسنوات. حدث جاء في خضم الحرب العراقية الإيرانية التي تزامنت معها الانتفاضة الفلسطينية الأولى التي اندلعت ضد إسرائيل في العام 1987 واستمرت حتى العام 1990.
وعند الحديث عن عام 1990 لابد أن نعود لصدام حسين من جديد، فعقب نهاية حربه مع إيران أشعل صدام حربا جديدة، وهذه المرة مع دولة عربية. صدام كان يرى أن الكويت تتعدى على ثروات العراق النفطية، بالإضافة لاعتباره لها محافظة عراقية يجب أن تعود للعراق. ورغم محاولات التهدئة وخفض التوتر الذي حاولت دول عربية العمل عليه، إلا أن صدام حسين نفذ ما أراد. في عام 1990 طرق جيش صدام أبواب الكويت ليحتلها بالكامل خلال مدة قصيرة، وذلك بعدما انسحب الجيش الكويتي إلى السعودية ومعه العائلة الحاكمة. وحينها كان العرب أمام لحظة حاسمة وفارقة في التاريخ، فتلك هي المرة الأولى التي تحتل بها دولة عربية أخرى، ويقف العرب مجبرين على مواجهة جيش عربي آخر. اتجهت الكويت لمجلس الأمن الذي طالب صدام بالانسحاب، لكنه رفض وأكد أحقيته بالسيطرة على الكويت. ذلك الرفض جمع أمام جيش صدام جيوش عشرات الدول، إذ شكل التحالف الدولي لتحرير الكويت، والذي أطلق حرب الخليج الثانية عام 1991 ليتم استعادة الكويت بالكامل، ويبدأ الانكسار الدراماتيكي للعراق وجيشها الذي جاءت عواقبه الأكبر بعدما يقارب العقد من الزمن. في العام 2000 انسحبت إسرائيل بالكامل من لبنان بعد سنوات من احتلالها العديد من المناطق، وفي ذات العام اندلعت الانتفاضة الفلسطينية الثانية، والتي لم تكن أقل حدة من الانتفاضة الأولى في فلسطين، ومن ثم عاد المشهد للعراق من جديد. فقد رفض صدام حسين كل طرق الحلول، وأصرت الدول الغربية وعلى رأسها الولايات المتحدة أن العراق يمتلك أسلحة للدمار الشامل، وأن عليه أن يتخلص منها وإلا سيواجه الغزو العسكري وحيدا. اندفعت القوات الأمريكية والبريطانية نحو العراق في العام 2003 لتسقط نظام صدام حسين ويقع رئيس العراق في يدها، وباتت بغداد تحت الاحتلال رسميا. العامان التاليان شهد موجة اغتيالات، فقد كان الزعيم الفلسطيني ياسر عرفات محاصرا في مقر إقامته من قبل الجيش الإسرائيلي لمدة عامين، وعلى إثر ذلك تعرض للمرض عام 2004 لينقل إلى العاصمة الفرنسية باريس ويخضع للعلاج، لكنه بعد مدة قصيرة توفي ولم تشرح جثته لأسباب مجهولة. كثرت الروايات فيما بعد عن سبب وفاة ياسر عرفات، لكن المؤكد أنه تعرض للاغتيال، ويرجح أن العملية تمت من خلال السم. في العام التالي كان الدور على لبنان، ففي 14 من فبراير عام 2005 وبينما كان رئيس الوزراء اللبناني رفيق الحريري متجها إلى مكتبه كما كل يوم، وعند مروره بالقرب من فندق سان جورج في العاصمة اللبنانية بيروت، كانت بانتظاره شاحنة بيضاء بداخلها 2500 كيلوغرام من مادة الTNT المتفجرة. ومع مروره بالقرب من الفندق انفجرت الشاحنة التي حملت لون السلام، ليتحول المشهد إلى سواد في سواد، ليعلن عن مقتل الرجل الأبرز في الدولة اللبنانية، وتدخل البلاد في فوضى سياسية لم تخرج منها حتى اليوم. كانت القوات السورية قد غادرت لبنان في ذات العام نتيجة لثورة الأرز، وفي الواقع وحتى اليوم المتهم الأول في اغتيال الحريري هو النظام السوري. العراق عاد لواجهة الأحداث عام 2006، وذلك باقتتال طائفي أشعل البلاد بالكامل. اندلعت الحرب على إثر انفجار قنبلة في مقام الإمام العسكري في سمراء، والتي ألحقت خسائر كبيرة، لتتسبب في هجمات طائفية قتل فيها المئات خلال بضعة أيام، واتسعت الهجمات لتشمل معظم أنحاء العراق ولا سيما بغداد، واستمرت طوال العامين 2006 و2007، وكشفت إحصاءات عن مقتل عشرات الألوف من المدنيين. في ذات العام وبعدما أدلى صدام حسين بأولى شهاداته في المحكمة التي اتهم فيها بعشرات الجرائم على مدار سنوات حكمه للبلاد،
صدر حكم الإعدام بحقه لينفذ في 30 من ديسمبر عام 2006، وذلك عشية عيد الإضحى، ما خلق حالة من الجدل والغضب في بعض الدول العربية. وفي ذات العام اجتاحت إسرائيل لبنان لتدخل في حرب مفتوحة معها استمرت ل33 يوما بين إسرائيل من طرف وحزب الله من طرف آخر. كانت إسرائيل تسعى من خلال الحرب لتدمير حزب الله المدعوم إيرانيا، والذي أيده حينها جماعة الإخوان المسلمين والنظام السوري، لكن انتهت الحرب في النهاية دون منتصر واضح، وتركت خلفها الكثير من الدمار والخراب في الضاحية الجنوبية بلبنان. كما نزح على إثر تلك الحرب عشرات الآلاف هاربين من القصف والدمار. بعدها بعامين كانت غزة على الموعد، وذلك عندما أشعلت حربا ضد إسرائيل استمرت لأكثر من عام، وخلفت معها كما سابقاتها الكثير من الدمار والقتلى. العام 2010 كان فارقا للغاية في تاريخ العرب، فقد اجتاح الربيع العربي المنطقة من كل حدب وصوب. الحكاية بدأت عندما قام الشاب التونسي محمد البوعزيزي بإحراق نفسه يوم 17 من ديسمبر في مدينة سيدي بوزيد التونسية، لأنه سئم وضعه الاجتماعي المتردي، إضافة لتسلط الشرطة على المواطنين وعدم قبول الشكاوى الموجهة ضدهم. تضامن أهالي سيدي بوزيد مع البوعزيزي وخرجوا في مظاهرات للمطالبة بالعدالة والحرية، ولكن الاحتجاجات سرعان ما تحولت إلى ثورة أطاحت بالرئيس التونسي زين العابدين بن علي لتكون شرارة الاحتجاجات في الوطن العربي. فقد لحقت مصر بتونس بعد مدة قصيرة، حيث انطلق المصريون في يوم 25 من يناير عام 2011 بثورة شعبية عارمة ضد حكم حسني مبارك. وفي يوم الجمعة 28 من يناير من عام 2011 بدأت قوات الجيش بالظهور في ميادين القاهرة، ومن ثم أعلنت رويترز أن الحاكم العسكري يعلن عن حظر التجول في القاهرة والإسكندرية والسويس. لكن بالرغم من ذلك فقد تحدت جموع المتظاهرين حظر التجوال، ونزل الجيش المصري إلى الشارع بناء على أوامر الرئيس مبارك لفرض الأمن، خاصة بعد انكسار الشرطة أمام المتظاهرين واقتحام السجون. وامتنعت قوات الجيش عن استهداف المتظاهرين، واستمرت التظاهرات والاعتصام بميدان التحرير حتى أعلن تنحي الرئيس محمد حسني مبارك عن الحكم في 11 من فبراير من عام 2011، وكلف المجلس الأعلى للقوات المسلحة بإدارة شؤون البلاد. ليبيا كانت على موعد بثورة انطلقت ضد نظام معمر القذافي في 17 من فبراير، والتي سرعان ما تحولت لصراع مسلح بين النظام والشعب، حيث تدخل حلف شمال الأطلس الناتو لينجح الثوار الليبيون بقتل القذافي في النهاية وإسقاط نظامه. وفي اليمن انطلقت ثورة شعبية يوم الجمعة 11 من فبراير من العام 2011، والذي أطلق عليه اسم جمعة الغضب، ولم تتوقف حتى تنحي الرئيس علي عبد الله صالح عن منصبه في أواخر العام نفسه. أما سوريا التي كانت تنتظر الوقت المناسب لتثور هي الأخرى، فقد اشتعلت فيها الثورة في 15 من مارس عام 2011 ضد نظام الرئيس بشار الأسد، والتي سرعان ما انتشرت في كل المدن السورية، واستخدم النظام فيها كل وسائل العنف ضد المتظاهرين، لتتحول من كونها ثورة سلمية إلى صراع مسلح ضد النظام وداعميه، ولا تزال مستمرة حتى اليوم. وفي ذات الوقت فتحت مسارا لدخول جهات جديدة ولتدخلات دولية كبرى في سوريا. مصر في العام 2013 كانت على موعد مع ثورة جديدة في 30 من يونيو، وهذه المرة للإطاحة بحكم الإخوان المسلمين الذين وصلوا للسلطة قبل ذلك بعام، إذ اندلعت احتجاجات واسعة في عموم المدن المصرية طالبت بإيقاف تدخل الجماعة بحكم مصر، ومن ثم ارتفعت المطالبات لتطالب بتنحي الرئيس محمد مرسي من منصبه. وبعد مرور أيام ورفض جماعة الإخوان للمطالب أجبر المجلس العسكري على التحرك
ليقوم بعزل مرسي من منصبه وإعلانه تنفيذ انتخابات مبكرة في البلاد. وبعد مصر عاد المشهد إلى سوريا والعراق، حيث أعلن عن قيام تنظيم داعش الإرهابي الذي سيطر على مناطق واسعة من البلدين ليعلن قيام دولته. وكانت البداية من سيطرته على الموصل في العراق، ثم الرقة ودير الزور في سوريا. وعلى إثر ذلك التمدد أطلقت الحملة العسكرية الدولية بقيادة أمريكا ضد تنظيم داعش في سوريا والعراق، وذلك في العام 2014، وهو العام الذي تمددت فيه جماعة الحوثي المدعومة من إيران في اليمن، ليطلق في العام 2015 بقيادة المملكة العربية السعودية عاصفة الحزم ضد الحوثي. في عام 2017 أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب القدس عاصمة لإسرائيل، وهو الإعلان الذي تسبب بحالة من الغضب العربية لتنطلق مسيرات العودة الكبرى في الأراضي الفلسطينية، وذلك تزامنا مع افتتاح السفارة الأمريكية في القدس. في عام 2019 أعلن رسميا عن نهاية تنظيم داعش في سوريا والعراق، وذلك بعد سقوط جيب الباغوز شرق سوريا، وهو آخر المواقع التي تحصن بها التنظيم. مع هذا كانت الحرب مستمرة في سوريا، والوضع السياسي مضطربا في كل من سوريا والعراق، إلا أن العرب عرفوا الدرس جيدا. فبعد سنوات من محاربة الإرهاب وتدخل الدول الكبرى على رأسها الولايات المتحدة الأمريكية في الشؤون العربية، نجح العرب بوضع حد لكل هذا. اندلعت الحرب الروسية الأوكرانية عام 2022، وبينما كانت تعتقد واشنطن أن العرب سيصطفون في طابور لدعمها مع أوكرانيا، حدث العكس نوعا ما، فقد اتخذ العرب موقفا قريبا من الحياد تحكمه مصلحة شعوبهم في المرتبة الأولى. فتلك الحرب لا ناقة ولا جمل للعرب فيها، وكل عواقبها ستقع عليهم إذا ما تدخلوا فيها، ما عدا البعض منهم الذين سارعوا للاصطفاف في طابور الدعم والتأييد لأحد الطرفين. 100 عام من التاريخ مر فيها العرب، عثرات وانكسارات صنعت مجدا عربيا اليوم. ورغم استمرار القلق والحروب في بعضها، إلا أن صعود دول عربية للقمة وتصدرها المشهد العالمي يؤكد أن المنطقة انتهت من كابوس التبعية، وباتت اليوم لاعبا رئيسيا في الكوكب. وأنت برأيك كيف كان تاريخ العرب في 100 عام الماضية؟